نفس الفداء لمن أخلاقه شهدت نفس الفداء لمن أخلاقه شهدت بأنه خير مولود من البشر. لم يخلق الرحمن مثل محمد أبدا، وعلمي أنه لا يخلق. فاق النبيين في خلق وفي خلق فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدابنوه في علم ولا كرم. مزت الدهور وما أتينا بمثله مزت الدهور وما أتينا بمثله ولقد أتى فعجزنا عن نظرائه. لا يمكن الثناء كمن كان حقه بعد از خدا بزرگتوه قصة مختصر. منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم. وقالت عائشة رضي الله تعالى عنها: لنا شمس وللآفاق شمس، وشمسي خير من شمس السماء، وشمس الناس تطلع بعد فجر، وشمسي تطلع بعد عشاء. لواحي زليخا لو رأين جبينه لواحي زليخا لو رأين جبينه لأسرن بقطع القلوب على اليد. وقال الحسن بن ثابت رضي الله تعالى عنه: وأحسن منك لم تر قط عيني، وأجمل منك لم تلد النساء. خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. وقال محمد بشير رحمه الله: منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم.